الحمد لله قدرنا ننجحوا هذه المبادرة هذه اللي كندوها الناس اللي متضررين في الحوز، اللي الناس اللي ماتوا راه بحال من عائلتنا، بقى فينا الحال كاملين. والحمد لله حنا راه ابناء الوطن لبعضنا البعض، الحمد لله راه كلشي راه كما كتشوفوا كلشي تعاون، الشباب الصغير تعاونوا، كلشي كبير وصغير جميع الاعمار تعاونوا بهذه المبادرة ونجحات الحمد لله. حنا الشباب اللي متطوعين هنا في شارع جديد كنجمعوا التبرعات اللي كتسخى بها الساكنة ديال مدينة كلميم. كما كتشوفوا هذه التبرعات كتجي من الصغير والكبير، من الغني والفقير، الحمد لله راه كلشي كيساهم. وهاد الناس هادو راه ما عندهم لا انتماءات لاي حتى شي حاجة، ما كاين حتى شي صراعات الحمد لله. والقوافل راه الحمد لله راه وصلت بخير والساكنه تستافدوا. القافلة الثانية اليوم دابا تنطلق القافلة الثالثة وغدا القافلة الرابعة باش الناس تعرف رزقها اللي عطات، تعرف فين مشى. قوافل دابا حاليا الدراري ديال شارع جديد، المبادرة اللي كاينه في شارع جديد بالنسبة لساكنه كلميم، المقر اللي في شارع جديد انطلقت القافلة الاولى، انطلقت هو البارح. القافلة الثانية فيها تبارك الله ما لا يعد ولا يحصى. القافلة الثالثة هي كتشارجه. القافلة الرابعة غدا غتكون كبيرة ان شاء الله، فيها رموك وفيها كمين كبار، غادي نشارجوا هذا الشيء كامل اللي بقى تبارك الله. Station direct minute, station direct.